حسن بغلي خصو يرجع لعندنا نقطعك. يا السلام عليكم، معكم نزار جوكر. اليوم راكم معايا في الشامبيون ناسيونال ديال كورس اوتوموبيل. دونك اليوم غادي نعاودوا نعيشوا واحد الاكسبيريونس اللي جديده. كنتو عشتوا معايا واحد الاكسبيريونس في الفلوغ اللي فات ديال الشامبيون ديال دريفت. اليوم غادي نعيشوا هذا الشامبيون. دونك كما كتعرفوني في دريفت، مي الحمد لله انا محظوظ. اليوم غادي نكون في هذا الشامبيون. جو سوي لو بروميير بيلوت اللي كيدير اي لا كورس اي دريفت، دونك بيلوت فيهم بجوج. دونك هادشي غيخليني نقربكم من لي زيفيرمون بجوج، من كاع لي زيفيرمون كيكونوا لا ديال دريفت لا ديال الكورس. خليكم مع السينماتيك ديال او 30 والسينماتيك ديال كاع لو بارك اوتوموبيل. يلا دونك كيما شفتوا كلشي كيوجد، طوموبيلات قربوا يوجدوا كاملين باش يدخلوا. دونك الصباح عندنا لي كرونو. دونك لي كرونو شنو هما؟ كنحاولوا ندخلوا نديروا احسن طون باش نتكلاصاو في لاكغي بلاشيه بور لا كورس. دونك العشيه عندنا لا كورس باش نعرفوا شكون اللي يوقف الاول، شكون اللي يوقف الثاني، شكون اللي يوقف الثالث. هادي هو لي كرونو. دونك يلاه معايا نوجدوا راسنا وندخلوا لي كرونو. في هذه اللحظة بديت كنحس بالطوموبيل ما بقاتش كتجاوب معايا. وهنا صافي تأكدت بلي الطوموبيل خسرات وما تكملش ليا لي كرونو. بعد ما دوزنا لي كرونو الصباح عرفنا شكون اللي يتكلاسا في لا غريد ديبار ديال العشيه. مي اونتر طون بغيت نشرح لكم شنو هما لي كاتيجوري اللي كاينين في لا كورس اوتوموبيل. كاينين 3 كاتيجوري. كاين كاتيجوري ام 1 ام 2 ام 3. كاتيجوري ام 1 من 1 لتر 6 لتحت. دونك لا ريبارتيسيون كتكون اون سيلندري ماشي اون شوفو. دونك لي سيلندري 1 لتر 6 لتحت. ام 2 2 لتر لتحت. ام 3 من 2 لتر وهي غادا إليميتي. غادي نشوفوا ان بيلوت من شاك كاتيجوري. اليوم غادي نبداو مع لا كاتيجوري ام 1 مع السي علال. سي علال مرحبا بك. مرحبا، الله يبارك فيك. الو سي علال غادي يهضر لنا شويه على كاتيجوري ام 1 ويدوي لنا حتى على كيفاش دوز لا فاز ديال لي كرونو في الصباح. سي علال قول لنا كيفاش دازت الامور. الامور لا فيتي السيركوي كان شويه البرد، لي بنو كاين شويه ديال يعني الكريب ناقص شويه مع هذا، كاين شويه الضبابه هنا حدا الغابه. مي صافا الحمد لله داز داكشي مزيان. دابا كنتسناو غير يعطيونا لي ريزولطا ان شاء الله ديال لي كرونو. وكاتيجوري ام 1 كما شرح لكم نزار هي ان كاتيجوري اللي كدير فيها دي موتوريزاسيون 1 لتر 6 ماشي بحال كاتيجوري اخرين. الاخرين 2 لتر ونزار ان 3 تبارك الله داز التيربو الجهد زايد شويه.
انا مازال ما كاين لا توربو لا والو. كاتيجوري ام 3 نورمالمون كلشي كيكون لي توربو كيكون الجاز زايد حنايا مازال الجاد موجود. كاين دي فواتور اللي تبارك الله كتسير 260 حتى 300 شوفو. اون موين دي 300 شوفو اللي كاينه في كاتيجوري ام 3 انا مازال غير بلي 200 شوفو مي الحمد لله غادي اميليوريو ان شاء الله. دونك سي علال تنشكروك بزاف. مرحبا. نخليكم واحد سينيماتيك ديال لا فواتور ديال سي علال اللي قدامنا. واخا حاولنا نقادو المشكل اللي كان عندنا في الكرونو باش تكون الطوموبيله موجوده في لاكورس، ولكن ما تصيباتش حيت صراحه الوقت اللي كان عندنا ما كافيش. في الحياه ما كاينش غير ربح، كاين شي حوايج كيوقعوا لك ما كتكونش كتنتظرهم، بحال هادشي اللي طرا ليا اليوم. ما قدرتش نكمل معايا الطوموبيل ليفينمون بحكم داكشي اللي دوزات في اقل من شهر دي زونطرينمون انتونس ديال دريفت، ان ايفينمون كبير ديال دريفت اللي قدرنا ناخدو به ان تروفي الحمد لله. دونك ما قدرناش نوجدو الطوموبيل لهاد ليفينمون وتكون واجده 100%، ولكن ماشي هي دي النهايه. سالينا لا كورس دونك طرا واحد بروبليم تكنيك عندي مالوغوزمون. الصباح درت لي كرونو جيت كاتريام الحمد لله. مي الطوموبيل حسيت بها ما كانتش هي هذيك. في الاخر ديال لا كورس في الاخر ديال لي كرونو لاشات بيا، لقينا بان لا لين تقسمات ومشيت حاولت نصيبها في واحد لو طون ريكور ما بين لي كرونو وما بين لا كورس. الحمد لله صيبناها وكان بان لي بان كلشي مزيان، ولكن مالوغوزمون غير دخلت لا كورس عاود لاشات. دونك مالوغوزمون ما قدرش نكمل لا كورس، مي خيره في غيره. دونك ان شاء الله غادي ندوزو لي زابغريد حلين اخرين، ان شاء الله غادي ندوزو دي بريباراسيون اخرين ل 30 باش تكون موجوده لا سيزون الجايه ان شاء الله. دونك معنا دابا استاذ اسماعيل شامبيون دو ماروك بلوس دو 10 فوا كاتيجوري ام 2 بلا كلينيو، وتبارك الله ويل ايتي بروميي. دونك يعطينا بلو دو ديتاي على لا كورس كيفاش دازت. سي اسماعيل مرحبا بك معنا. مرحبا بك اخويا نزار. الله يكبر بيك، قول لنا اخويا كيفاش دازت لا كورس كيفاش لا كورس اولا النظام كان بعدا ديال لا فيديراسيون الاورغانيزاتور كان داكشي زوين، وربي ما وفقنيش باش ندير الكرونو لان كانوا عندي دي زومبيشمون ديالي اللي ما قدرتش نحضر فيهم، كنت خصني نخرج لابد الاخراني، وربي وفقني بالعلم بان كاينين تبارك الله دي بيلوت اللي هما في الام 2 اللي هما عندهم واحد النيفو اللي هو زايد طالع تبارك الله، والحمد لله ربي وفقني باش نربح لا بوزيسيون الاوليه. استغلت بعض الاغلاط اللي تنداروا لي بيلوت الاخرين توقع لهم شي اغلاط وهذا، وانا استغلت ذاك الفرصه هذيك والحمد لله كملت الرقم واحد. ولكن دوماج كان معايا خاي عمر، نحيو السي عمر اللي هي لا فواتور ديالو كان تبارك الله جا البرومي في الكرونو مي وقع عليه واحد الميور طون كان هو ديال عمر، ما كسبش يكون البوديوم. ولكن نقدر ندوز واحد الميساج. افيك بليزي حسن بغلي خصو يرجع لعندنا. سي حسن رجع حسن بغلي اجيل الفراجان سي اسماعيل نقطعك. الوغ كيف ما شفنا ابخي ما شفنا ان بيلوت ام 1 شفنا ان بيلوت ام 2 دابا نشوفوا ان بيلوت 3 سي عماد سي لو بيلوت ام 3 وهو اللي جا وجاب لا بروميير بلاص لا كاتيجوري. سي عماد مبروك عليك كي دازت لا كورس. ربي يخليك ميرسي بوكو سيدي. لا كورس داز فريمون تري بيان، عاودنا بون عطينا فريمون المجهود ديالنا او ماكسيموم. اي سورتو انا جو ديدي هاد لا فيكتوار هادي سعيد هو لو تكنيسيان تبارك الله هو اللي لا بريباري زعما هاد لا فواتور على دومي دار فيها اللمسات السحريه ديالو، حيت اشاك فوا كنت كنشارك زعما ما كانش كندير بون ما كانش وكنربح. اي بيتي دابا نكونوا دي بروبليم تكنيك مالوغوزمون. فوالا ديك ما طرا لي انا اليوم بروبليم تكنيك مالوغوزمون ما اكزاكتلي. نقدرش نسمن. دابا هو الى في اون سورت دو فيابيليزي لا فواتور ماكسيموم باش تكمل لي تور ديالها وباش سيدي مبروك عليك اونكور اون فوا. مي صافي بليزير تدور معنا وان شاء الله لا كورس دي جايه انا جاي لك. لو فان دو لا كورس شفتو معايا بزاف ديال لي ديتاي، شفنا دي انترفيو من كاتيجوري ام 1 كاتيجوري ام 2 كاتيجوري ام 3. بون انا في كاتيجوري ام بوا ما جابش لا كيسير مالوغوزمون طوموبيل خسرات، رغم انه باش تعرفوا في لا كاتيجوري ام 3 كاينه اون موين ديال 300 شوفو، انا جو سوي في اون موين ديال 200 شوفو. جو سوي ديفافوريزي
مي ديجا في وقيته ديال الكرونو جيت كاتريام. دونك جوغي ميم كون ما خصهاش طوموبيل في العشيه، كنظن نقدر ندير شي حاجه مالوغوزمون. دونك خليكم معايا ان شاء الله غادي نخدموا لا اي 30 اكثر، انفيابيليزيوها اكثر باش تكون بريت بور لا كورس و بور لا سيزون 2025 وما كاين غير عفاك.